السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني الموالين، مرحبا بكم في منتدى الحمام الزاجل. يعني أنا نهضر مع خوتي المغاربة اللي بغى يستافد مواضيع على الحمام ويستافد من نصائح ويتعرف على أي حاجة كتعلق بالحمام الزاجل. تابعوني في هذا الفيديو وسأريكم الطريقة التي أخذت منها معلومات في حياتي، والطريقة يعني اللي باش بديت، والطريقة باش تعرفت على الحمام، والطريقة باش وليت كنفهم في الحمام، واخا مازال باغي نتعلم. المهم انا كندير مجهود ديالي، بغيت نشارك هذه الطريقة معكم اخوتي. مرحبا بكم. نذهب الى حمام الزاجل.forum0.net. مرحبا بكم اخوتي في هذا المنتدى لهواة تربية الحمام الزاجل او حمام السباق. هنا اخوتي كلشي غادي تلقاو على الحمام الزاجل. بغيتي تكون عضو معهم في هذا المنتدى، غدير تسجيل الدخول، تمشي لهنايا غدير تسجيل الدخول بالجيميل ديالك بالمعلومات ديالك، وغتولي واحد من الاعضاء ديال هذا المنتدى هذا. اي معلومه كتعرفها وبغيتي تشاركها مع خوتك غتحطها هنا. مرحبا بكم اخوتي. كما كتشوفوا هذا هو المنتدى. هنايا كيكونوا مواضيع بزاف وجميله جدا لمعرفه اي شيء عن الحمام الزاجل. مثلا منتدى خاص بنتائج سباقات الحمام الزاجل في المغرب، ستجد جميع الأعضاء من جميع المدن المغربية، أعضاء في الجمعيات كيحطوا نتائج الحمام الزاجل. هنايا خاص بالحمام الزاجل، موسوعة الحمام الزاجل، موضوعات عن الحمام. هنا اللي بغى يستفد، اللي بغى يعرف أي حاجة كتعلق بالمواليع، أي حاجة كتعلق بالحياة ديال الحمام الزاجل، يدخل هنا وغيفهم بزاف وغيتعلم بزاف. مختص بكل الطرق الاحترافية. يعني هنا اخوتي شنقول لكم، يعني غتقدروا تلقاو اي حاجة كما ترون هنايا. الحمام المفقود والمعصور اللي لقاوه، خاص بالمواضيع التي تنافس الامراض. هنا تيكونوا الامراض، وكاينين واحد المجموعة فيها ادوية طبيعية للحمام الزاجل. كاينين الادوية اللي كتكلف مال بزاف، وكاين الادويه اللي ما كتكلفش، مثلا الثومه، البصله، ولكن كاينين الطرق الصحيحه لاستعمالها. ماشي قالوا لك البصله غنوض غندير انايا نشد البصله نقطعها ونعطيها للحمام يشربوها، هذاك الشيء ما كاينش. خصك تشوف الطريقه الصحيحه باش ما تضرش راسك وتضر الحمام ديالك. ماشي في السباق تقول علاش حمامتي ما دخلتش في الوقيت مزيان، راه ال défaut في المولوع ماشي في الحمام. اي حاجه اخوتي بغيتي تطرحوها هنا، او اي موضوع، اي حاجه كتعلق بالحمام ديالك، ما فهمت مرضات لك شي حمامه ما عرفتيش تداويها، اي حاجه تقدر تقولها هنا. وكاينين اعضاء جد متميزين واعضاء يعني مزيانين، هما اللي غادي يجاوبوك على اي حاجه بغيتيها. كما ترون هذا اخوتي هو المنتدى. لا تنسوا الاشتراك في القناة حمزة الزمامدة لتشجيعنا ودعمنا باش نزيدو بهاد القناة لقدام. واي حاجة كتعلق بهاد الهواية او الولاعة غادي نقدموها لكم اخوتي. فقط اشتركوا في القناة واضغطوا على لايك اذا اعجبكم الفيديو. انتظرونا في الحلقة القادمة ان شاء الله.